نحن قررنا أن لا ندفع الثمن هذه المرة. ردنا هو إعلان طلابي لفرض حقوقنا بالقوة. اليوم نحن قررنا نكفي ثورتنا ونسترجع دورنا ونرد أملنا ببكرة وببلدنا. هيدا الاتحاد رح يحدد خطوة جديدة بالعمل الطلابي، رح يكون عم بيأسس لنقابة طلابية جامعة تسمح لطلاب لبنان انه يتحدوا ضد هيدول السياسات اللي عم بتهمش الطلاب وعم بتهمش قدرتهم على التعليم وحقهم بالتعليم. نضالنا اليوم من أجل رفع ميزانية الجامعة وتطويرها، من أجل وقف هدر المال العام لمصلحة القطاع الخاص. خطابنا بقلب الجامعة اللبنانية بطل مستحيل مثل قبل، خطابنا بقلب الجامعة اللبنانية صار مقبول، صار في مصداقية للمجموعات بعيدا عن مجالس الطلابية، صار في ناس اليوم بترفع مطالب ما حدا بيقدر انه هو يطرح عليها علامات استفهام. اليوم جايين نقول للطلاب انتوا الجامعة، ما في إدارة بيقدر ياخد قرار من دون رضاكم، ما في جامعة بتقدر تمشي من دون طلابها. اللي عم نعيشه اليوم هو نتيجة انهيار المؤسسات وتواطؤ السلطة مع إدارات الجامعات الخاصة. لأنه معروف بالعادة إنه الأنديو هي قلعة مدري مين وهي حصن مدري مين، فالمؤتمر اليوم هو كان شيء كثير مهم لنا لحتى يشجعنا ولحتى يشوفوا الناس إنه حتى بالجامعات يلي هي معروف إنه فيها تعصب حزبي أو يلي معروف إنه فيها أحزاب هي مهيمنة، لازم يكون في تغيير ولازم يكون في تلاميذ مستقلين. اللي انعمل بالجامعة اليسوعية ببرهن إنه التغيير بيقدر يحصل حتى بأكثر الكليات المحزبة وأكثر الكليات المحافظة. بس بجامعة مثل الإزاك ما في عملية ديمقراطية. الستودنت ريبريزنتيف هن أشخاص بينقوهم من خلال تيراج أسطار مش انتخابات. إدارة الجامعة علنياً بتطلب من طلابها الابتعاد عن السياسة كأنه هيدا الحل. ومن بعدها نحن بدنا نبلش نفوت الحركة السياسية على الجامعة، لأنه جامعة البرلمان دي جامعة لا سياسية كمناخ، وهذا الشيء كثير بضر الطلاب لبعدين. الوعي السياسي بالجامعات هو أحد أهم وسائل التغيير، وهيدي المساحة بتضم كل الناس من مختلف الجنسيات والخلفيات والهويات الجندرية والجنسية، ونحن مصرين على بناء حركة طلابية وطنية بتضم تلاميذ الأليو وتلاميذ كل الجامعات. القرار للطلاب والإدارة هي اللي لازم تخاف من طلابها مثل ما الحكومات هي اللي لازم تخاف من شعبها. النظام الجامعي عنا بالLIU هو مثل النظام السياسي بالبلد، نحن عم نواجهه مثل ما عم نواجه حيالله قرارات عم بتمس فينا وبكرامتنا. الأنديو يلي هي معروف انه قصة بالليرة، من كم يوم بنلاقي ملاحظة على الويب سايت الجامعة انه الجامعة بتلتزم بالسعر الرسمي للليرة بالبنك المركزي، وهيدا يعني يا جماعة إنه الزيادة على الأقساط حتكون بنسبة 166% بفصل الربيع، وبالتالي كأنه هن هون عم بيقولوا لنا إنه نحن يا الشباب أو فئة الشباب ممنوع تتعلم. على هيدي الحالة نحن ردنا واضح ومعروف شو هو، فشر كل مين بده يحتكر ويسلع التعليم ويحصره لفئة المقتدرين والميسورين بهيدا البلد. الهدف كلنا نوقف إيد بإيد، لأنه نحن بدنا نعرف إنه إذا أنا عم بقدر أدفع غيري ما عم يقدر يدفع. في ظل هذا الواقع يصبح السؤال البديهي: ما العمل؟ هل نصمت؟ هل نترك طلاب وطالبات لبنان فريسة جشع إدارات الجامعات الخاصة وأهمالها؟ ليس على الطلاب اليوم أن يتفهموا إدارات جامعاتهم ولا أن يضحوا معها ولأجلها، ومن هون ندعم زملائنا الطلاب بكل خطواتهم بسبيل إسقاط قرارات الدولة، ومندعوهم للتكتل والتصعيد حتى مقاطعة الدفع ومقاطعة المحاضرات إن لزم الأمر. إنه كما انتزع الطلاب بخمسينات القرن الماضي بدمائهم بنضالاتهم حقهم بجامعة رسمية، رح يكون علينا نحن كمان ندفع بحراكنا الطلابي لنحافظ على جامعتنا الوطنية. أما المهم اليوم هو التخطيط، التنظيم، توحيد الجهود الطلابية بين مختلف الجامعات، على أن نبني وطنا جديدا يتمحور حول الإنسان والإنسان فقط.